باهي بالنسبة في وسط العام تركيزنا كان على لي ماتير اللي عندهم كوفيسيون قوية. بالنسبة لي أنا مات فيزيك سيونس شوي زاد. سيونس بالنسبة لي كان أني كي ندخل الكور ونفهم it was enough، معناها ما كنتش نستحق فريمون أني نعمل برشا إكزرسيسات. كان قبل الإكزامان بشوي تركيزي كان على المات والفيزيك سورتو المات. باهي شنو الفازة الأخرى اللي نعمل فيها في وسط العام، اللي هي أنكم تستغلوا الوقت، تستغلوا الأوقات الكل. معنا إحنا يعني نوصلوا للليسي 7:30 وندخلوا 8، دونك من 7:30 ل8 نقروا فيهم. أنا ندخل البيبليوتيك حتى 3 كيستيونات باش نخدموهم it was so enough. فريمون كي تجي تشوف الإفكت متاع الفازات هذوما، مش كان نقروا في مات معنا نجم مثلا ما نجبدوش عربية خلاص وإحنا نقروا معنا نهار كامل، من غدوة يبدأ عنا هوم ورك نخدمو فيك النص ساعة ديك، خاطر نص ساعة ديك راهي ميبي أنت تحسها هكا حكاية فارغة والعباد يبدو يمشوا ويجوا وهكا تحس روحك تحب تمشي وتحكي مع درا شكون وباش تحيوا العالم وكل شيء. أورك هي ياسر يوسفل نص ساعة ديك، خاطر تنجم تخدم فيها الهوم ورك تاع العربية، تنجم تخدم فيها الهوم ورك تاع انجلي، تنجم تخدم فيها نص اكزرسيس نتاع مات، تنجم تقرا فيها الفلسفة تعاودها، تنجم تعاون. يعني وقت فريمون وقت، يعني ما لازمش يضيع. واحسب انت اذا كان 2 و3 و4 خميس وجمعه وسبت 6 ايام نص ساعه، معناها 6 نصاف ساعه في النهار. شوف قديش في الاسبوع باش تولي، والاسبوع قديش في الشهر باش يولي عندك وقت، وفي الشهر قديش في السمستر يبقى عندك وقت. وقبل الباك اذا كان كل يوم تعمل نص ساعه، شوف قديش تربح انت وقت. يعني ما تشوفوهاش جست انها نص ساعه. بيان سور مش كل يوم زاد نعملوها نص ساعه ديك، يعني مرات نحبوا نحكوا مرات ما نقروش، معناها دونت بي سو ستريكت مع روحك. وحتى اذا كان ضيع نص ساعه ديك تولي لا وتحس روحك فرستريتد، نو ياسر عادي معناها انك تضيع وقت، ما مش حاجه معناها just you have to be conscious يعني بالوقت نتاعك كيفاش قاعد يضيع وكيفاش قاعد يمشي. باهي بالنسبه للتحضير كيما قلت لكم اني انا كنت نفيق الصباح بكري، دونك نقروا نهار كامل في الليسي. احنا كنا دومي يعني عاملين دومي بونسيون في الليسي ما نروحوش، دونك نتغدوا ونرتاحوا من 12:30 حتىش ولا من ساعه غير بو حتىش لساعتين غير بو. دونك هذه ساعه نحضروا فيها مات، تجينا 3 اكزرسيسات ولا اكزرسيسين مات، نحضروا فيها فيزيك، نحضروا فيها لونغ مثلا عندنا خدمه. ومن بعد نمشوا نقروا كيف الباقي نتاع السوايع نتاعنا. كي نروح في الليل جينيرالمون 99% من الاوقات ما نحضرش خلاص، معناها خاطر 6:30 6:30 ناكل ونرتاح ودرا شنو، تجي 8 وانا لازم نرقد 8:30. دونك سي بون يعني نبقى نعمل في حاجه هكا نتفرج في فيديوهات ولا فازه لين نرقد 8:30 نفيق ل4. وقت اللي نفيق ل4 لازمني ماكس 4:30 سي بون نبدا فايقه وناشطه وقاعده فوق الطاوله. موست اوف ذا تايم 4:30 حتىش للصباح، معناها حتىش لزون 6:30. هذوما ساعتين نتاع الصباح بالنسبه لي انا، ساعتين الصباح كيف ما 4 سوايع في الليل بالنسبه للتركيز معناها وكل. دونك الساعتين هذوكم موست اوف ذا تايم نحضر فيهم مات ولا فيزيك ومرات سيونس. اما انا كانسانه يجيني النوم كي نحضر حاجه هكا ما فيهاش تخديم مخ، يعني كي نبدا باش نحفظ ولا حاجه ماذا بيا ما نحفظش الصباح او نفيق خاطر يرجع يجيني النوم. اما كي باش نحضر مات ولا فيزيك بالعكس نوشط. دونك هذا كيفاش كاين الروتين نتاعي معناها. اما مش معناها اي عبد لازم يكون عنده الروتين هذا. فما شكون مثلا يرقدوا مخر يفيقوا بكري ويجيبوا بالقدا وسافا ولابس عليهم. اما جست قاعده نقول لكم انه كل واحد والريتم نتاعه. البريود الاولانيه نتاع الباك وحتى النص الباك راهو عادي انكم تجربوا. يعني انا ما جيتش طول في الاول عرفت اني ننفيق ل4 يعني وهكا نبدا نحب a morning person. لا كي جربت نبقى ساهره للساعتين نحضر وكل شيء، نفيق الصباح نبدا داخله بعضي ما نجمش نفهم. دونك قلت هاي خلينا نجرب ترى نفيق بكري. بيان سور فيقان بكري كان هكا صعيب في الفتره الاولى معناها وهكا نفيق نبدا مش مركزه ونرجع نرقد وكل. اما بشوي شدت الريتم، حسيت هذيك قاعده تجيب لي في ريزالتس خير. الحاجة الأخرى إنه مرات العبد يجيه فترات يحس روحه ما عادش يحب يقرأ في وسط العام تاع الباك. الفترات هذيك ياسر عادية. أنا تعديت فترة إني نشد البيرو نتاعي نحاوله منه نقعد ما نجمش نقرأ، نحاوله هكا ما نجمش نقرأ، حتى تحت الشباك ما نجمش نقرأ، يعني ما نجمش نقرأ بدني مش قاعد يعطي فيه. دونك شنو النصيحة في البريود هذه هي إنك تعطي لروحك راحة. يعني سور ما لازمش تكون راحة مطولة جدا، أما جست مثلا ما فيها بيس كان نهار ما تقراش ولا نهار تمشي تخرج تعمل دورة في ما نعرفش وين ولا تفرج في فيلم ولا
ما تعمل حد شيء معناها النهار اللي اخترته باش تقرا باش ما تقراش فيه ما لازمش مخك يبقى في القرايه، خاطر تبقى قاعد تضيع في الوقت وستريسي كيفاش انت تضيع في الوقت وتولي ستريسي اكثر، ونهار لا قريت فيه لا استمتعت فيه. دونك اذا كان النهار هذاك قررت انكم مش باش تقروا فيه اللي هي حاجه عاديه جدا بالعكس لازمكم تاخذوا راحه، ما تبقوش تفكروا في القرايه. اوكي جست اي ويل انجوي ماي تايم وكهو. اذا كان حاسس روحك ستريسي ويور نوت انجوينج قوم اقرا، يعني خير من يضيع الوقت هكاكا معناها لا قريت لا تفرهد. بالنسبه للعطل، العطل هي بريود ياسر مهمه معناها باش تعمل حوصله للي قريته، مثلا في السيونس تعمل ريزوميات، تعمل دي سيري، المات تركز فيها اكثر، تشوف نحكي ديما على جماعه الباك مات ما نعرفش معناها نحكي على الاكسبيرينس تاعي بيان سور. العطل بالنسبه لي انا هو انك تشوف شنو ناقص وتركز فيه. عندك نهار كامل في عندك معناها وقت نهار كامل، مش كيما انك تمشي لليسي وترجع عندك كان ساعتين ولا 3 سوايع في الدار، نهار كامل وانت قاعد، نهار كامل وانت مرتاح. دونك لازم يتم استغلال العطل بطريقه ياسر منظمه وياسر سمحه. قبل العطل تعملوا بلانينغ، وراو اتس اوكي ان البلانينغ نتاعكم يفسد معناها عادي. I know ان العباد كي يعملوا بلانينغ وما يمشيش كيما هم ما يحبوه يدخلوا بعضهم ويفدوا ويسيبوا، no it's okay. فسد النهار هذاك مازال نهار من الغدوه، فسد نهار من الغدوه مازال اللي بعده، فسد الاسبوع هذاك مازال عندكم اسبوع اخر. just don't be هكا ياسر تقووا على ارواحكم وما تكونوش flexible. لازمكم تكونوا ياسر flexible مع ارواحكم. و اتس اوكي كان النهار هذاك تعبت ما نجمش تقرا، اتس اوكي كان النهار هذاك مريض، ما مش حتى مشكله معناها. الهيلث والمايند سيت نتاعك والمنتل هيلث نتاعك هي نمبر 1 في الحكايه الكل. خاطر اي ترولي بليف ان باك ايجال مايند سيت وايجال منتل هيلث وايجال شنو انت عندك في مخك، مش شنو عندك في مخك معناها اللي قريته. انت what you believe about yourself. مرات يبدا عبد محضر فريمون 90% ويبدا عنده lack of confidence، خاطر دخل راحه بعضها، لازم يخدم سريات الكل، لازم يخدم لي الدوار الكل، حاس راحه ناقص، حاس راحه درا شنو، يدخل الباك يلبزها. ويبدا عبد اخر اوكي انا ذاك اللي عليا ما عادش نجم نعمل، ارتحت ودرا شنو هاني قريت هاني ارتحت هو هذاك ما نجم نعمل، متصالحه مع روحها وعندها كونفيدنس، تقول انا اللي تجيني تنخمه بالكدا اللي ما نعرفهاش اي ويل تراي وكهو ما عادش عندي حتى حاجه اخرى نجم نعملها، يجيب بالكدا اكثر من العبد الاخر. دونك ماذا بيكم تكونوا فليكسيبل، تحاولوا تقووا الكونفيدنس نتاعكم. انا حاجه عاديه، باك از جست معناها بارت من حياتكم مش كل شيء. خاطر نعرف بريود هذيك تحسوا الباك هي كل شيء، اما اورك هي لا. في الاخر تمشي تدخل تعدي اكزامان كيما لي زيكزامان الاخرين، ومن بعد يكلموك يقولوا لك انك نجحت، تمشي تهز الشهاده نتاعك وتبدا a very different period of your life معناها، وتستحق تعب اخر وتستحق معناها مرحله اخرى، فهمتوا؟ دونك جست كانك طالع على الدروج والدرجه الاولى هي الباك، مازال الدروج قدامك الفوق، مش هي النهايه معناها، جست بارتي يعني هكا. باهي علاش قلت لكم ان الباك هي mental health ومايند سيت وصحه وكل؟ لازم في البريود نتاع الباك من قبل بيان سور لازم، اما اذا كان انتم تو باك يعني لازمكم تركزوا على الماكله نتاعكم، بالحق تركزوا على الماكله نتاعكم. لازمكم تاكلوا بالكدا، لازمكم تاكلوا منظم، لازمكم ترقدوا بالكدا راهو نقصد يعني ترقدوا سوفيزامون، معناها ترقدوا 8 سوايع 8 سوايع ونص 7 سوايع ونص 9 سوايع، يكون نومكم منظم معناها باش يبدا النشاط نتاعكم عالي والتركيز نتاعكم عالي. الماكله نتاعكم ماذا بيكم تاكلوا good quality of food، تاكلوا المكسرات، تاكلوا اللحم، تشربوا برشا ماء، تاكلوا برشا خضره برشا غله، فهمتوا؟ يعني تركزوا على اللايف ستايل نتاعكم بكدا، خاطر والله راهو ياثر مش نورمال معناها اللايف ستايل. وقت يبدا عندك a very good life style راهو ياثر برشا على التحصيل الدراسي نتاعك، ياثر برشا على التركيز نتاعك، فهمتوا؟ حاجه اخرى هي انكم ما تركزوش مع حدا عبد، معناها ما تركزوش معك العبد هذاك قداش قاعد يجيب وشنو عنده وشنو ما عندهاش وشو البورتفوليو اللي عنده ودرا شنو، خاطر برشا عباد وكل لاني يبدو جايبين مثلا 19 و18 و17 و16 يجوا للباك يجيبوا 9 و10 و11، وانت تبدا جايب مثلا في وسط العام 11 ولا 12 ولا 13 تجي للباك تجيب 15 و16. دونك سي تري نورمال معناها الحكايه دي. لازمكم تركزوا على رواحكم وتركزوا على تطوير رواحكم وتطوير السكيلز نتاعكم وتطوير المهارات نتاعكم instead of focusing على عباد الاخرين ايش عملوا ايش ما عملوش، ولا تقارن روحك شو بيه هو جايب 18 وانا جايبه 15 ولا 14. ما تركزش في انت وهو، ركز في انت كشخص. معناه انا علاش جبت 14، علاش ناقص فيش، شنو من الحاجات اللي ما فهمتهمش في الاكزامان، شنو هي الحكايه اللي صارت لي باش دخلت بعضي وتوترت. دونك حاجتكم الكل لازمكم تركزوا عليهم، تركزوا على رواحكم، على انجازاتكم، معناها اللي نوت اللي جبتوهم اسكو طورتوا نقصتوا، علاش نقصتوا علاش زدتوا، فهمتوا؟ ياسر عاديه زاد انك المره الاولى تبدا جايب الكدا بعد تجيب مش باهي
عاديه. لازمكم just use it with yourself وتصرحك علاش انا ما جبتش بالباهي، علاش طاحت النوت نتاعي. معناها البريود هي لازم تخصوها لرواحكم، تكونوا في عالمكم انتم تاعكم، معناها مع مخكم انتم، يعني مش تركزوا مع العباد ولا هذاك شنو جاب وش ما جابش وزعما شقرا ودرا شنو. جست ركزوا مع رواحكم على البروسيس اللي قاعدين تتعدوا بيه. فهمت؟ خاطر كل واحد وعنده اللايف ستايل نتاعو، كل واحد وعنده حياته، كل واحد وعنده القدرات نتاعه، مش الناس الكل كيف. باي بالنسبه للزيكزامان نصيحه ياسر مهمه باش نعطيها لكم، اللي هي كانت لايف تشينجينج بالنسبه لي انا. خاطرني انا كنت ندخل الاكزامان سورتو المات، نبدا نجي في سؤال معناه باش نخدمه نوحل فيه نبك فم، نبقى 15 دقيقه درا قديش نبقى نفكر نبدا نتوتر خاطر الوقت قاعد يتعدى وانا مش قاعده نجاوب، ومن بعد نجي نتعدى للاخر، يا اخي نبقى نفكر في السؤال اللي قبله وندخل بعد يكمل الوقت ونضبع ونجن you know what happens بعد. دونك ماذا بيكم في الاكزامان اول حاجه تعملوها بالنسبه للزيكزامان باش نقول لكم تاع المات، معناها هو انك تشد تقرا الكل، معناها هكا تعدي عينك عليه شنو فيه شنو ما فيش، من بعد تشوف روحك شني اكثر حاجه انت you're good at. لازمك you choose exercise. فما شكون يحبوا ما يصفوش، يحبوا يبدو من الاول، اوكي تنجيكم بعد. العباد الاخرين اللي عادي انهم يبدو، انا مثلا نجي نشوف نلقى روحي باي في الفونكسيون انا خدمه برشا، نجم لازم حاجه في الاول، خاطر انت اول ما تدخل الاكزامان تبدا داخل بعضك ومتوتر وكل شيء، هي حاجه عاديه بيان سور زاده. دونك لازمك حاجه تخليك تركز على الاكزامان وتنسى ستريس نتاعك. دونك لازم حاجه تشدك، مش حاجه تزيد توترك، مثلا حاجه انت حاسس روحك ناقص فيها ولا تزيد تخوفك، نو دونك تمشي لك الحاجه ديك. حتى بالنسبه للعباد اللي يبدو في الاول، تبدا في الاول تجاوبك في الورقه ودرا شنو ماذا بيكم تبدا عندكم منقاله اللي هي اهم حاجه. تدخلوا بمنقاله باش تعرفوا الوقت نتاعكم قداش، ما تبقوش تسالوا في البروف، ما تبقوش كل مره تقصوا على تركيزكم وتسالوا قداش الوقت. دونك تبدو في الاكزامان نتاعكم، جاكم سؤال بالنسبه للعباد الزوز، جا سؤال حسيتوا رواحكم شديتوا فيه اكثر من درجه و7 دقائق وما فهمش اصلا بوادر انه قاعد يتحل، تعدوه. il vaut mieux تجيب مثلا 16 خير من تبقى شيء فك السؤال هذاك يجي ويبدا على نص ولا 0.25 وتضيع اسئله نتاع 7 بوان و 6 بوان. فهمتوا؟ دونك سؤال حاس روحك ما فهمش بوادر وبدا يوتر فيك وكل شيء، فوته ما فهمش حتى مشكله، في الاخر راهو ماكس بوان السؤال، يعني ما يفوتش، واللي هي صعيبه برشا تبدا بوان، يبدا 0.75 0.5. دونك تمشوا لي بعدها كيف جاكم السؤال هذا وحلتوا فيه تعدوا. من بعد تلقى روحك مثلا انت تعدي من 8 ل 10 تلقى روحك 9 و4 مكمل 75% من الاكزامان. فمش حاجه خير من هذه، ما فهمش. تمشي تو انت تبدا مرتاح، مازال عندك ساعه غير ولا نص ساعه ولا اللي هو مازالك فيه 4 ولا 5 كيستيونات، تمشي تبدا مرتاح مطمن انك مكمل الاكزامان وسافا معناها، وتمشي تبدا تخدم في الكيستيونات هذوكم. فهمتوا؟ شفتوا محلاها معناها الطريقه دي، جربوها. كيما قلت لكم راه عادي انكم تجربوا، يعني جربوا باش تشوفوا لي ميثود اللي يمشي معاكم. انا قاعده نعطي فيكم في الميثود اللي مشيت معايا وتراي ات، اذا كان عجبتكم كيب دوينغ ات. معناها دوفوار هو لازمك تشوف التيب نتاع لي زيكزامان، معناها تيب دوفوار، ولازمك باش تحضر الاكزامان تعمل نفس السيتوياسيون تاع الاكزامان، تحط مثلا ساعتين ولا ساعه ونص ولا اللي هو كيلكو سوا راهو مات فيزيك سيونس اللي يجي، تحطه وتحط روحك مركز لا تليفون لا حد شيء، ولازم ساعه تكمل، يعني مش تزيد بعد الساعه تنكمل اكزرسيس هذا، وتصلح روحك تشوف روحك قداش تجيب وتشوف شنو ناقصك شنو مش ناقصك. تحاول ديما تحط روحك في السيتوياسيون تاع الاكزامان باش كي تبدا فريمون في السيتوياسيون تاع الاكزامان مخك يبدا عنده ريفيرونس، معناها مش هكا يبدا داخل بعضه. راهو جرب قبل عمل الاكزامانات، والاكزامان حاجه ما نخافوش منها وما نخافوش احنا، معناها ورقه دونتوليكا يعني يديرها لي بروف هذا اللي زاد شفت بروفاتيك تسمح لهم.